كيف تقنع الشخص اللي قدامك بأي شي بدك إياه وشو ما كان، وشو هي الطرق اللي بتخليك تسيطر على عقول الآخرين وتمشيهم مثل ما بدك، وكيف تكون ملك بالتسويق لأي قصة أو موضوع بتختاره، وكيف تبني شخصيتك لحتى تصير محترف بفن الإقناع. كل هادو أكتر بكتابنا لليوم، وخلوكم معنا كتاب فن الإقناع. هذا الكتاب بيسعى يخلي قارئه مثل الساحر يسحر عقول الناس لحتى يقدر يأثر فيهم ويوصل لهم أفكاره. الكتاب بيقدم لك دليل كامل ببصرك شو لازم تحكي وكيف لازم تحكي، وبيساعدك تفهم الناس وكيف بتشتغل آليات التأثير فيهم. أي شخص فيه يقرأ هالكتاب ويستفيد منه، بس هو ضروري وأساسي للي شغلته بتعتمد على الإقناع، مثل التجار والمسوقين والمحامين والسياسيين وصناع القرار، أو حتى يلي داخل بمعارك انتخابية. الكاتب دعم كتابه بمجموعة كبيرة من الأمثلة الحقيقية من عالم السياسة والمحاماة والإعلانات والتسويق. الإقناع علم كبير له أصوله وقواعده اللي إذا عرفناها وقدرنا نتمكن منها بنوصل للي بدنا إياه. إذا فعلا بدنا نوصل للإقناع الناجح لازم ننتبه لثلاث عناصر أساسية: المقنع يلي هو صاحب القصة، والرسالة نفسها، والجمهور يلي عم يسمع. وكل واحد من هالعناصر فيه شغلات لازم نراعيها لحتى تنجح العملية. أولا لازم نعرف أنت من أي نوع من المقنعين. إذا كنت أنت صاحب الرسالة لازم تعرف حالك من أي نوع، هل أنت الانتهازي أم الذكي أم يلي ما بيعرف يقنع. الانتهازي اللي بيعتمد على الخداع وبيدور على الفرص كيف ما كانت وما بيهمه مصلحة غيره أبدا. أما الذكي اللي بيعرف يقتنص الفرص بس بطريقة مشروعة لأنه بيهمه الكل يطلع ربحان. أما اللي ما بيعرف يقنع هذا الشخص بيفشل بالتأثير لأنه ما عنده المهارة بإدارة المفاوضات، وهذا النوع فينا ندربه إلا إذا كان راسه يابس وعنيد وبيرفض وجهات نظر الناس التانية. هلا خليني خبرك كيف تطور من حالك وتكسب الثقة. بمجرد ما تعرف انت وين لازم تطور حالك لتبتعد عن الأنانية والعناد، لأنهم ما بيوصلوا لأي نتيجة على المدى البعيد. لحتى تكون مقنع حقيقي لازم الناس تصدقك وتوثق فيك، وهذا بيصير لما بتكون حيادي، يعني انك تبين مو بس عم تدور على مصلحتك الشخصية. وأيضا لازم تكون صريح، تحكي عن السلبيات قبل الإيجابيات بالشغلة يلي عم تسوي لها، هيك بتثبت مصداقيتك أكتر. وأكيد لازم تعتذر عن غلطك، يعني إذا غلطت اعترف. الاعتراف بالغلط بده قوة وشجاعة، والناس وقتها بتحترمك وبتقدرك كتير. ولازم تثبت إنك فهمان، لازم توضح إنك تعرف بشو عم تحكي أو تستعين بخبراء ومختصين، لأن الناس بتصدق المختص أكتر من أي خطيب مفوه. وعلى الأكيد إنك تفهم جمهورك، لازم تعرف مين عم تحاكي وشو أعمارهم وشو اهتماماتهم لحتى تعرف توجه لهم الحكي بالطريقة يلي بتناسبهم. الكاتب بيقلك إنه الإقناع له دور كتير كبير بالعملية السياسية، وممكن ما ننتبه لهالشي إلا بعد فوات الأوان. وأكتر الناس منتبهين لقوة الكلمة وتأثيرها هن السياسيين، بيستخدموها لحتى يمرقوا أفكارهم أو لحتى يصرفوا نظر الناس عن قصص تانية ما بدهم إياها. الحقيقة إنه الكلمات قليل لحتى تكون حيادية، فإذا عطينا وصف معين لشي قصة، هذا الوصف لحاله كفيل يخلي الناس تقبل الفكرة أو ترفضها تماما. ومن أشهر الأمثلة على هالحكي لما سموا صدام حسين بلقب هتلر الجديد قبل حرب الخليج الأولى. هاي التسمية اللي أطلقها بوش الأب ساعدت كتير بتوجيه الرأي العام الأمريكي لحتى يدعم الحرب على العراق، لأن التسمية عطت إيحاء للأمريكيين إنه صدام بيشبه هتلر. ومثل ما كان ضروري نشن حرب على هتلر، صار لازم نشن حرب على العراق. وكمان السياسيين بيحبوا يهربوا للتعميمات اللي إلها طابع إيجابي، يعني بيستخدموا كلمات عامة إلها 100 تفسير، والناس بقى بتفهمها مثل ما بدها أو على هواها. وبدل ما يحكوا بالحقائق المرة اللي فيها كره وعداوة، بينقوا كلمات لطيفة، مثل لما بيسموا مثلا الصاروخ النووي صاروخ السلام. وما بتخفى علينا قوة هالمسميات، بتخلي الناس تتقبل الفكرة وما تنفر منها. أما إذا كنت بمجال التجارة فلازم تنتبه كتير للغتك، لازم تركز على الفائدة اللي رح يحصل عليها الزبون من البضاعة. مو لازم بس تقعد تعدد مواصفات السلعة، لازم تفرجي الزبون بشو بتتميز بضاعتك عن غيرها. مثلا بإعلانات سيارة فولفو تميزت بصفة واحدة خلتها تفرق عن كل السيارات التانية، وهي صفة الأمان. ركزوا بالإعلانات على هالخصلة بالذات، وهالشي خلاها تكون فريدة من نوعها وقادرة تنافس الكل. والخلاصة يا عزيزي المستمع، لازم تعرف شو عم يدور ببال الشخص اللي عم تحاكيه لحتى تعرف منه أين تؤكل الكتف. وبتبدأ معه الحديث لما تفهم شو اللي بيأثر جواته ولوين بيميل قلبه، بتصير قادر تقنعه باللي بدك إياه، لأن العقل بطبعه بيميل وبيدوب بالأفكار اللي بتوافق هواه وميوله.
وأيضا الكاتب بيقول لك الكاريزما ولغة الجسد هن السر لحتى تتفوق على غيرك، لأن حركات جسمك وتعابيرك وأنت عم تحكي إلهم أثر كتير كبير بإقناع اللي قدامك. لغة الجسد علم كتير حلو، بيدرس حركات الجسم وإيماءاته وشو معناها، ولازم تسخر كل حركاتك لتبين بمظهر الشخص القوي والواثق واللي بيرحب بالناس بدون ما يبين عليه أي توتر. هلأ كيف لازم تكون حركاتك؟ مثلا عن عيونك لازم تطلع بوش اللي عم بيحكيك بعين قوية بس مع اهتمام ولطف، وتكون هادي ومبتسم بنفس الوقت. مشيتك ووقوفك انتبه كتير لمشيتك، لازم تمشي ومنتصب القامة رافع راسك وظهرك جالس لحتى تبين ثقتك بنفسك وكفاءتك. وإياك ثم إياك تنحني وانت واقف، لأن هاد بفرجي إنك مهزوز وهالشي بيخليك عرضة للانتقاد أكتر. وحركات بسيطة هلا بدي خبركم عنها بس مفعولها سحر، يمكن انتم ما بتخطر ببالكم بس تأثيرها على نفسية اللي عم يسمعك كتير كبير، وممكن تخليه يا يتقبلك يا ينفر منك. يعني مثلا إذا كنت لابس طقم وفكيت زرار الجاكيت، هذا بيعطي إيحاء إنك منفتح وعقلك متفتح، وهالشي بيريح الطرف الثاني. وإياك ثم إياك تشبك أصابعك ببعض بقوة، لأنك رح تبين عدواني بنظر اللي قدامك. ولا تضل عم تطلع وتشرد بالحيط أو بالمكان وأنت عم تحكي مع الشخص، لأنك رح تبين محبط ويائس. هلا خلوني أخبركم كيف فينا نستخدم لغة الجسد لحتى نقود الشخص اللي قدامنا. طبعا عن طريق تقليد إيماءاته بشكل بسيط، أو نستخدم لغته ونكرر بعض الكلمات اللي هو بيستخدمها. هيك بنوصل لمرحلة من الانسجام بخلي الإقناع بصير أسهل بكتير. نبرة الصوت والسكتات الذكية، لا تنسى أبدا إنه رنة صوتك إلها تأثير مو طبيعي. عنا مثال حكى عنه الكاتب: رئيس وزراء أستراليا جون هوارد خسر كتير أصوات بالانتخابات وتراجع مركزه لأن خطابه كان بارد وفاتر، وما عرف يغير طبقات صوته أو يتحكم بقوة نبرته، وكان كتير بيخربط وبيتلعثم بالحكي. وبيحكي الكاتب عن فن السكوت، يعني معدل الإلقاء والسكتات بتفرجي إنك مسيطر وواثق. السكتة القصيرة قبل كلمة معينة بتعطي أهمية كبيرة لهالكلمة وبتخلي السامع ينتبه لك أكتر. مثلا إذا كنت عم تحكي عن حادث سيارة وقلت لما ضربت السيارة بالبنت، وبتسكت شوي بعدين بتقول كانت السرعة 120، هون الكل رح ينتبه للسرعة. أما إذا سكتت قبل كلمة إصابة البنت، فالتركيز رح يصير على حالة البنت مو على السرعة. وأهم شي لا تستهين باللبس. اللبس الرسمي بيعطي هيبة ونفوذ، وفي ألوان معينة بتوحي بالسيطرة والقوة أكتر من غيرها. ومن أهم عناصر الإقناع هي الكلمات يلي إلها تأثير بيقلب الموازين بقلب عملية الإقناع. مشان هيك لازم نتدرب ونصير معلمين بقوة الكلمة، ولازم نخلي حكينا له رنة حلوة وبيدخل على القلب والعقل فورا. ومثل ما بيقولوا إن من البيان لسحرا، يعني في كلمات مفعولها مثل السحر بتغير تفكير الشخص وبتفتح آفاق قلبه. ومن الأساليب لحتى توصل رسالتك بقوة إنك تحكي بإيجابية وثقة، يعني لما تطلب شي احكي وكأنك واثق إنه رح يصير. مثلا لا تقول لواحد إذا خلصت شغلك الليلة رح أعطيك مكافأة، لأن كلمة إذا لحالها فيها شك. الأصح إنك تقول لما تخلص شغلك الليلة رح تاخد مكافأة، هيك أنت حسمت الموضوع. وبعيد عن هز الثقة، يعني لا تحكي أي شي بخليك تبين إنك مو واثق من حالك أو بيمحي مصداقيتك. لا تقول مثلا أنا مالي خبير بهالمجال بس كذا كذا كذا، هيك أنت طيرت هيبتك. لا تنهي جملتك بسؤال بيوحي بالتردد، مثل مثلا هذا الموضوع بكلف كتير مو هيك بتظن؟ وطبعا لا تبالغ وتتأتئ بالحكي، يعني ابعد عن كلمات المبالغة الزايدة مثل جدا جدا، وابعد عن اللعسمة وتكرار الأحرف مثل ماشي ماشي كذا. هالكلمات هي اللي بتتكرر كتير خلال حديثنا لازم نبعد عنها. وفي كلمات مثل المغناطيس بتجذب الناس فورا وبتحب تسمعها، خاصة بالعروض مثل كلمة مجاني أو جديد. الكلمات الإيجابية والسلبية لعبة ذكية. لما بدك تعرض أفكارك نقي كلمات إيجابية لحتى الناس تدعمك وتتحمس معك. أما لما بدك تحكي عن خصمك أو حدا بينافسك، هون استخدم كلمات سلبية لحتى تفرجي نقط ضعفه وتخلي الناس تنفر منه. وبيقول لك الكتاب استخدام التضاد بالحكي بيعطيه هيبة وبيخليه ينحفظ بالبال فورا، وهذا الأسلوب بيستخدمه أكتر شي سياسيين ومفكرين الكبار. مثل في مثل بيقول لا تكن صلبا فتكسر ولا لينا فتعصر. وفي قول مشهور عن جون كينيدي بيقول لك إنه لا تسأل شو قدم لك وطنك، بس اسأل شو قدمت أنت لوطنك.
هلأ خلونا نحكي عن لعبة النفسيات، يعني كيف نستحوذ على عقول الناس. إنك تفهم وتتعلم المهارات اللي بتخليك تسيطر على عقول التانيين هذا عامل كتير مهم بعملية الإقناع. في شغلات بتأثر بالبشر بشكل عام من غير ما يحسوا، بيستجيبوا لبعض المؤثرات بشكل تلقائي وكأنه عقولهم مبرمجة لحتى يردوا عليها لا إراديا. والمقنعين الحربوقين بيستخدموا هالشغلات ليدفشوا الناس حتى تنفذ اللي بدهم إياه. وفي لعبة بيلعبوها المقنعين هي المقارنة النسبية. هاي الطريقة بتعتمد على فكرة إنك تفرجي الفرق بين شغلتين، وهالشي بخلينا نحكم على الأشياء بناء على المعيار اللي قدمناه نحنا. مثلا لو نزل لك زيادة على الراتب $30 أكيد رح تطير من الفرحة، بس هاي الفرحة ممكن تتبخر فورا إذا عرفت إنه رفقاتك بالشغل أخذوا زيادة $60. هون موقفك تغير، مو لأنه $30 نقصوا، بس لأنك قارنت حالك بالمعيار اللي حواليك. المقنعين بيستخدموا هذا الأسلوب لحتى يوجهوا قرارات الناس للنتيجة اللي بدهم إياها. وفي طريقة تانية بتعتمد على شعور الناس بالالتزام تجاهك، يعني إذا طلبت من حدا طلب صغير ووافق عليه وبعدين طلبت طلب كبير بيشبهه رح تلاقيه مضطر يوافق كأنه صار ملتزم قدامك بسبب موافقته الأولى. رح أعطيك مثال عملي. مثلا لو رحت عند حدا وقلت له بدي علق لافتة كبيرة قدام بيتك، الغالب رح يرفض، بس إذا طلبت منه بالمنطق يعلق لافتة صغيرة كتير بالبداية ووافق، وبعد فترة رجعت طلبت منه يحط الكبيرة، نسبة موافقته رح تكون أعلى بكتير من إنه لو طلبت منه من أول مرة. أما إذا كنت بموقع مسؤولية أو عندك سلطة، هالشي بيعطيك نفوذ وبيخليك مقنع أكتر، لأن الناس بالعادة بتميل إنها تسمع كلمة صاحب السلطة حتى لو هالشي عكس رغباتهم الشخصية. وأيضا الناس بطبعها بتحب تكون جزء من الجماعة وبتخاف تغرد خارج السرب، مشان هيك لحتى تقنع جمهورك فرجيهم اللي عم تعرضه إنه هو هالشي كل الناس حاببته وماشية فيه، وفيك تخوفهم من المصير اللي بيمشي عكس هالتيار، لأن الرغبة بالاندماج مع المجموعة هي دافع كتير قوي عند البشر. وقمة الفن إنك تخليه يقنع حاله بحاله. إنك تقنع الناس باللي بدك إياه هي مهارة، بس إنك تخليهم هن يقنعوا حالهم بأنفسهم هون بيكمن الفن الحقيقي. المقنع الحربوق والواعي هو اللي بيعرف كيف يخلي الشخص اللي قدامه جزء من النقاش ويشجعه ويشارك بالحديث لحتى يوصل للنتيجة المطلوبة بقرارة نفسه. هيك الاقتناع بيكون أقوى بكتير وبيرسخ بعقله أكتر من إنه لو قعدت أنت تناقشه وتلقنه أفكارك تلقين. وأيضا فيك تستخدم الأسئلة لحتى توجه الشخص لمحل ما بدك وتسيطر على مجرى النقاش. هيك بيتسلط الضوء على المواضيع اللي بتخدمك وبتبتعد عن القصص اللي ما بدك تفتحها من الأساس. بس انتبه، لحتى تستفيد من الأسئلة صح لازم تعرف شو تسأل وإمتى. يعني مثلا إذا بدك اللي قدامك يبلش يحكي ويفضفض، اسأله أسئلة جوابها مو كلمة واحدة، يعني مو إيه أو لا. هاي الأسئلة بتخلي الشخص يرتاح ويحس بالود وبيحكي بأريحية، وهالشي بيسهل عليك تقنعه. وأما إذا لقيت الشخص راسه يابس يعني وما عم يتجاوب معك، هون استخدم الأسئلة اللي بتخيره بين شغلتين، مثل بتفضل هيك ولا هيك، وهذا السؤال بيحصره بخيارات معينة انت حاططها، وهيك انت يلي عم تمهد الطريق للإقناع. أما بمرحلة زرع الأفكار فيك تسأل أسئلة بتخلي الشخص يراجع أفكاره ويبلش يشك باللي كان مقتنع فيه، وهون أنت عم تفتح مجال لغرس أفكارك الجديدة بباله. وفي لفتة ذكية فيك تسأل سؤال وتجاوب عليه بنفسك إذا كنت بدك تفرض نتيجة واحدة ومحددة وما بدك تترك مجال لغيرها. لما بنحكي إنك لازم تلامس عواطف الناس، هذا أبدا ما بيعني إنك تنسى العقل، على العكس تماما، العاطفة والعقل لازم يمشوا جنبا إلى جنب لحتى تنجح عملية الإقناع. هلأ كيف تخلي رسالتك تدخل العقل فورا؟ مو بس لازم تحاكي المشاعر، لازم كمان تحاكي المنطق، ومشان تعمل هيك بذكاء بسط رسالتك، خليك واضح ومباشر لحتى تبعد عن أي سوء فهم. حاول دائما تختصر حكيك ل3 أو 5 نقاط أساسية بس. التاريخ بيعلمنا أنه أول خطب اللي أثرت بالبشر كانت قصيرة كتير ومن السهل حفظها. مثلا خطبة أبراهام ما تجاوزت 3 دقايق، وخطبة نيلسون مانديلا بعد ما طلع من السجن كانت بمثابة إعلان لنهاية التمييز العنصري وما تجاوزت 5 دقايق. في حركتين بيخلوا حكيك يعلق بالدماغ مثل النغمة، يعني تقسم حكيك لجزئين، يعني التضاد مثل الليل والنهار، جديد وقديم. وأشهر مثال على جملة هاملت لما قال أكون أو لا أكون، هذه هي المشكلة. هذا الأسلوب بيعطي جمالية وردنة صوتية بتخلي السامع يندمج معك.
وأما يا عزيزي المستمع عنا قاعدة الثلاثية. العقل البشري بيحب رقم 3، يعني قسم أفكارك ل3 مجموعات، أو مثلا استخدم جمل من 3 كلمات قصيرة إلها نفس الرنة. هاي الثلاثية إلها مفعول سحري وبتنحفظ بسرعة البرق. للحقيقة الكتاب دسم وفيه معلومات بتغير طريقة تفكير الواحد بكل شي بيسمعه أو حتى بيشوفه. وبعد ما قرينا كل هاد، خبروني شو أكتر تكتيك حسيته رح يغير طريقتك بالتعامل مع الناس بكرة. إذا حبيتوا هالفيديو لا تنسوني باللايك والاشتراك لحتى يوصلكم كل جديد.